exercise number 3. هنبدأ في الاكسرسايز نمبر 3 مع حضراتكم. برضه هنرسم بوينت من السنتر اوف ذا هيد فيمر، بوينت في السنتر اوف ذا انكل. تمام. وهنرسم الجوينت اورينتيشن لاين بتاع التيبيا والفيمر. سنتر اورينتيشن لاين اللي جوه 3 اورينتيشن 4 أول يلا يا حاجات سي تمام. دي بنرسم اول حاجه ميكانيكال اكتيفيشن، نعرف فيه ديفورميتي الاول ولا لا. تمام. فبنرسم بوينت من السنتر اوف ذا هيب فيمر، سنتر اوف ذا انكل. تمام. لا مش شرط. الهيد فيمر عباره عن كوره. احنا بناخد بوينت في السنتر بتاع الهيد، مالناش دعوه بالجريتر كانتر، ناخد ان هي كوره. تمام. احنا اللي حضرتك بتقوله ده اللي هو الجوينت اورينتيشن لاين. لما نحط نقطه على الهيد بتاع الجريتر تروكانتر ونرسم لاين له انجل معينه، اللي هي انا طبعا بصراحه مش حافظ الانجل دي المفروض تبقى 9 ما بين الجوينت هي بتاعت الابر فيمر، الجوينت اورينتيشن لاين بتاع الهيب جوينت. لو في مشكله فيها يبقى انا عندي ديفورميتي في الابر سيجمنت. يعني الجوينت اورينتيشن لاين ملناش علاقه البوينت هو ماشي ازاي، لكن النقطه الثابته اللي هي نقطه في السنتر اوف ذا هيد ونقطه على التيب جريتر تروكانتر، الخط ماشي ازاي ملناش دعوه، لان ممكن يكون ديفورم. هي طلعت المسافه 12 مللي، 10 حديث 10. تمام. هنبدأ نرسم الميكانيكال اكسس اوف ذا فيمر والميكانيكال اكسس اوف ذا تيبي. الميكانيكال اكسس اوف ذا فيمر نقطة من السنتر اوف ذا هيد للسنتر اوف ذا ني. ده عشان ايه؟ عشان ده بون. يلا بالظبط، احنا بنبيك ذا بون. تمام. الفيمر فيها حد قاس الانجلز بتاعتها؟ 86. ماشي موافق. اوكي. نقيس التيبيا. بنرسم طلعت كام؟ 88 86 كله وزي النورمال رينج. احنا في الورقه اللي هي تاني ورقه بنلاقي رقم وبنلاقي فيه رقمين هنا بين قوسين تحت. الرقمين دول ده نورمال رينج، طالما موجود فيه مفيش مشكله. الفيمر انا قاصد ارسمها بالاخضر عشان نعرف ان هي ما فيهاش مشكله. انا ابتدي عند طلعت 75. تمام. وهنرسم الميكانيكال بتاع الابر سيجمنت. طلعت 75 عند اغلبنا. 77 ماشي. سبعينات مش معترض. هناخد بالظبط كده. لا احنا
انت هتاخد بالظبط 89 او خليها 90 ديجريز عشان في القياس تبقى سهله، تمام؟ زي ما تحب، وتمد اللاين بتاعها يبقى ده الميكانيكال بتاع الابر سيجمنت، تمام؟ يبقى في انجل اتكونت ما بين الميكانيكال بتاع اللور سيجمنت والميكانيكال بتاع الابر سيجمنت، دي بنسميها ايبكس اوف ذا ديفورميتي. كده طلعت كام؟ 75. 11. تمام. تمام 4 ماشي اوكي. في بروبلم؟ نعم. الحته الاخرانيه ده الميكانيكال اكسس بتاع التي بي. هنقيس الميكانيكال